صحة فطوركم. توحشتوني ولا لا؟ حرجتهم بالسؤال. شغل لا لا، انا على بالي انتم غير قريوش راهم مدوخهم. ما يحتاج question. صحيح سعاد كما انا toujours سؤال ما نساش. قطبي كاع راكم تقولوا شنو هذا؟ وشنو هذا؟ هذا كيما تاع les présidents دوك يترجموا الهضرة كيما تفهميش بلاصة. عباكم سعاد ولا ضحكتني قدام انا، قالت لي واحد la blague غادي نحكيها لكم. قالت لي قلت لها ما تفهمينيش. قالت لي انا نفهمك علاه ما نفهمكش كي كنت تهضر. قالت لي انت يسموك شوشو وانا يعيطوا لي سوسو. قالت لي الفرق بيناتنا زوج نقاطي. قلت لك ما تضحكش، ها بهدلتيني. قلت لك ما تضحكش. ست نقاط. ستة. ما بلا ما هذا نقاطي وقال انا قلت له ستة. بلا ما بصح سوسو شوشو دقيقة pause. كيف انت بين سوسو شوشو زوج نقاطي فاهمها؟ انا هي قالت لي كيما هكا، قلت لها la vanne هذه ما تضحكش. انا اللي قلت لها ماشي la vanne يا ودي، ماشي على la vanne معايا. سوسو بين سوسو وشوشو كاين ست نقاطي ماشي زوج، اربعة. اربعة نقاطي. وين راحوا؟ هي قالت لي كاين زوج. علاش السيدة ماشي محلقة العربية عن الشيخ تاع ال sport حتى لا هي قالت لي زوج، غادي نقولها في البلاطو. شوشو قلت نقاطي ما قلت زوج. معليش معليش، معليش غدوه ان شاء الله. شوشو شكون اللي جبته معاك؟ رجعي الدرس. ما جيتش وحدك. لا جيت وحدي. شكون هذاك لو معاك؟ وين راه؟ او هنا. هذا cousin تاعي. كيما تضحكوا لي شتو هو يضحك. بغيت نشكر ايمان اليوم بالمناسبة جابت لي الفطور انا وياسر و l'équipe وكاع. انا بغيت نختتم الفرصة نقول للرجال الله صح على هذه ما قلتوليش عليها. عائلة يا اخي كيف كيف. والله غير تعرف. طيب على بالك اللحم اللي جابته هنا من كثريت لي شباب قاعد نحسها حوت انا يا ولد عمي. عباكم بغيت من هذا الباب نقول les jeunes، نقول لهم كي تفوت كورونا profitez تزوجوا صاي انستغرام يعرفوا يطيبوا دروك تديها تعرف طيب. المهم انا الموضوع تاعي تاع اليوم هشام خويا، انا راني في 23 عام خاطب. كل ما نجي نتزوج دارنا يقولوا لي راك صغير. قلت لهم راني صغير، قالوا لي واه. قلت لهم يا صح شنو اللي قاش تاع العيد نعيد؟ قالوا لي لا راك كبير على القاش تاع العيد. انا كل ما نبغي نتزوج يجي مرض. بغيت نتزوج جات الايبولا، بغيت نتزوج عاود جات الملاريا، خطره التالية كي بغيت نتزوج جات كورونا. قلت انا كي ندير اللي نخدم دي جي ونشوف العراس كي دايرين ونزوج روحي بروحي. شو ولا كي روحت نخدم دي جي شفت صوالح bizarre. خطره خدمت عرس طلقوا لهم اغنية تاع الواغش ديروا واحد مور واحد وها الواغش ستفوا كاع. ما ديرليش موسيقى مشي فهمنا عليها هذه من قبل. بصح ايوا ديروا واحد هاي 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 بس حقيقة صح هكذا يحسبوني مهبول نرقص انا غير هاك دايرين تاع الواغش واحد مور واحد تحسب راهم غاديين يدابزوا خويا. والعراس في وقت كورونا انا شفت خطره cortège باش ما يشوفوهمش الدولة وكاع شا داروا، خرجوا العروسة في كرتون تاع فريجيدان. تا خويا بغيت يعقدوا لها في كاتالوج هذه ولا وين. غدوه ان شاء الله لقيت جاري مرابط كرتون تاع طابلات. قلت له خويا تزعقوا علينا، قلت له عروسه في كرتون تاع طابلات. قال لي ما طلقش الهضرة، قال لي هذا خويا الصغير طهرناها البارح رانا دايرين. على ثاني في العراس كي خدمت دي جي شفت صوالح bizarre، surtout هذوك اللي جا كل خطره يجي عندنا يقول خويا عندك دير الغنية. واحد جا عندي خطره قال لي خويا حنبوك ديرنا الغنية تاع وهران وهران. عاود راه عاود ولا عندي قال لي دير لي اغنية تاع بالعباس بالعباس. عاود راه الثالثة جا عندي قال لي حم الشوابي دير لي تاع معسكر معسكر. قلت اخويا راك تشوف هي طاكسيه راني نعمر في البلايص انا عشت على بالكم ولا عراس تاعنا حنا الكور كيديروا العراس تاعهم les cadeaux ما يكثروش، يدير لك enveloppe يدير لك dix jours انت ومرتك في كاش اوتيل في هاواي ولا. انا في العرس تاع خويا واحدة جاية شيبانيه ومدخله يدها وجاية تجري وطرطق 20 mille شيخ. والله الشيخ هذاك الامير اللي مصورينه في 20 mille داير هاك بريعه الصنار، كانت ثلاثة بريعه الصنار. قالت لهم هاكي نخلفها لك في الصغار ان شاء الله. حنا العراس تاعنا جايين bizarre، عباكم même العراس تاعنا في الرقيس يديروا فوضى كيقعدوا يرقصوا. le seul اللي نرقصوا ونهضروا قادر في لابيس راهي ça va شوية غاية لاباس والله الحمد لله راه الشيبانيه راها غاية. صح تجاوب نقص هذه صح. يعمروا القرعة. لا ما يعمروش القرعة، يعمروا جيريكات شيخ. خلاص على بالي بلي شكلتها عليك هشام هذه شوية. لا انا نعرف صوالحي. عباكم même العراس في وقت كورونا قعدوا باش ما يفيق خطره واحد جارنا دار عرس في وقت كورونا، وهذا العراس قعدوا يلموهم. واحد السيد جابوا له les invités les cadeaux الدراهم باه كي شاف كيما باش ما يعيشيهمش يخسر دراهم عيط 30 30 قال لهم روحوا دوهم. كي جاو هذوك جابوا لنا هذوك اللي مبلعين عينيهم هذوك بياري. كي دخلوا الداخل انا كنت طالق اغنية تاع مراد جعفري تاع جات الشتا وجات الرياح. كي شاف بياري تاع المخاف دورها دخلوا للخمسة هاي ليك وعدي ديروا سمامه هاي ليك وعدي هاي ليك وعدي. شكرا. صحيح شوشو.